طلعت واحد ال pompe، يا سلام، في هاد الحصة هادي، وقدرت ندير muscle up ب 28 كيلو بواحد المستوى اللي زوين. خليك متبع الفيديو. السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نهار جديد وحصه جديده. اول حاجة ديما كنقول لكم تسخينات. بديت الخوت، سخنت مزيان، خليك مع التسخينات باش من بعد ندخل في واحد ال programme اللي ناضي. وهنايا من بعد ما سخنت مزيان، هنا ضروري خصني ندير muscle up اللي هي محبوبه للجماهير، ضروري نديروها باش هكا نطلق مزيان وندخلوا في شي programme اللي ناضي. خليك متبع الفيديو، راه كاينه شي حاجة اللي واعرة بزاف. وهنايا درت muscle up ب5 كيلو. وهنايا شفت راسي مزيان، طلقت مزيان، هنا قلت اجي نجرب muscle up ب 28 كيلو. شحال هادي ما درتها بشي مستوى اللي زوين، والحمد لله قدرت دابا نديرها بواحد المستوى اللي واعر بزاف. خلي لي في commentaire، قول لي كيف جاتك هاد ال muscle up هادي. باش تاكد، هما الاوزان هادي: 20 كيلو زائد 5 كيلو زائد 3 disques ديال كيلو كيلو كيلو. وهنايا درت muscle up وحده ب27 كيلو زائد pull up وحده. وهنايا درت muscle up وحده ب25 كيلو زائد جوج muscle up ب20 كيلو، وعاودتهم في خمسة ديال les séries. وهنايا في هاد ال série هذا، انا درت 3 muscle up زائد 12 كيلو زائد 3 muscle up ب10 كيلو، هذا كيتسمى super set. وعاودت هادشي هذا، عاودتو في 4 ديال les séries. وهنايا دزت نيشان pull-up تقل. هنا درت pull-up وحده زائد 60 كيلو، عاودتها في ثلاثة ديال les séries. المدة هادي ما درتها، والحمد لله قدرت نديرها بواحد المستوى اللي مزيان. وهنايا درت خمسة pull-up 40 كيلو وعاودتهم في ربعة ديال les séries. وهنايا ساليت الحصة ديالي ب handstand push-up. صراحة الخوت دازت حصة واعرة في المستوى. الى عجبك الفيديو خلي واحد ال commentaire زوين وواحد like، ويلا نشوفك الفيديو الجاي، ويلا peace.